سلام. السلام عليكم. انا ما صوركش. قعدت في snack bar، قال لي اني شرطه معاك وضربني بكاب اخت. شكون هو؟ فما live مسجل، قال لي اني نعم بو الشرطة واني نعم بو قيس. متضرر ولا انا متضرر، انا حبيت نشكي. اي ما يصيرش، مرحبا. باهي. بك. فما شهاد، ممكن فما sécurité ضعيف، قال لي سيبهم، تعرفوا شكون؟ قلت له شكون؟ قال لي شرطه، رئيس منطقه. بابا ما تخافش خويا، تخدم على روحك، انا نصور في روحي. قال لي ما تعرفوش، جيبوا لك الضعيف، ممكن في البحر راه. شكون اللي معاه هذا؟ اي اخزروا الاولاد، هذا بحاث محلاه هو مبعوث هو. شكون الضعيف اللي قال لي سيبوا ما تعرفوش؟ sécurité هذا. اي sécurité. نبيه ما يكونش يخدم على البحر. اني امي وبابا ماتوا بكورونا، قال لي ربك كان شرطه اني كمك وني كمبوك. لا لا لا، ما يفهموش. اي ما تعرفش عليهم. يوجعني. ما تعرفش عليهم خويا. انا نحكي ايش قال هو، مش انا اللي نحكي. فهمتك فهمتك. باهي، جيبوا لي sécurité الضعيف، قال لي ما تعرفوا شكون رئيس منطقه، شكون رئيس منطقة؟ هذايا اللي يكلمك. لا لا لا، مش رضوان، لا سيد. قال لي انت شكون هنا؟ قلت له اني client. قال لي ما غير client نيك لك امك وخرجك. انا جاي معاك خويا، شوفوا لنا شكون هذوما تاع الفساد. محلاه شر وراه ما صوروا، واحلى دورية واحلى بوليس. هاي كمال خزري نزار نزار يجاوب معلم، راه بالله عندي مشكل. واحد قال لي اني شرطه ونيك لك امك، امي ميته. كيفاش امي ميته وهو يسب لي امي؟ باهي، فما واحد ضعيف يعرفه. اي امشي عيط له، امشي عيط له. اي قول له، قال لي اذكر ما تعرفوش شكون انتم، شكون انتم؟ شو معارف، راهو انساها معارف. سامحني اخويا، راني هيا الشرطة جات. هيا انا بلاش، انا مهبول انت، ولادي ما نعرفش عليهم وين، ان شاء الله ما يتفرجوا فيا. هاو يا واحد ضعيف ممكن في البحر. احلى عشيري، خلينا نشوفوا مريقل اخويا، انا نحترم روحي. احلى شرطه واحلى تونس، محقرانيه ما نحبهاش. قال لي ما تعرفوا شكون معاه طفله، كب عليه كسرب. لا بعيد عليك يا معلم، بعيد. هاي نبعد، هاي ما هو تونس قال لك ما تصورنيش اخويا، نبعد غادي. هاي وين تحب نقعد؟ وين؟ ما تخافش يا معلم، ما تحبونيش انتوما ولا لا تحبونا؟ كجات شياد ربك. sécurité قال لي سيب عليك ما تعرفوش شكون هو. هاي جيبوا لك الضعيف الطويل، قولوا شكون هذاك، خاطر الحاكم قال لي شكونه باش ينكر يقول لك ما نعرفوش. شنو جينا لنا برحمة نحبك يعني عشان انا مقربة راه. والله ما حبيتش انا، والله ما حبيتش نطلع. هاك هو ما تقوليش جننا، انا مريقل راهو، اسمع distance وكيف فما حكاية ودرت بك تحمل على زميلك. شو كبوا عليك هالشراب يا معلم في تونس؟ خليني نزغزغ يقول لك سالب، اسكت اسكت. تو تقول لي هو لحظة، ابعدني انت ابعدني، نعرف نبحث. يرحم بوك. احكي له كيفاش دخلوا ال chambre يضربوا فيها. نزار دكس حاجتي بيك، كمال خزري حاجتي بيك، شكون اخر، العوق والقدشي حاجتي بيكم. قضية بتاع رأي عام، ريتهم هذوما ممكن يعرفوا بعضهم يتلهوني. اسكت انا باللرج، انا هم ما يعرفوش انا فاش نخدم. ضربوني وكبوا عليه كاس بيره محلاها بالله، شنو احلى ريحه بيره، اما محقرانيه خايبة بابا، محقرانيه خايبة. تونسي ريتو تونسي كي يجي لاوروبا لتونس يحقروك، سايح سايح يجيبوا لك كرسي مطلع ويفرحوا بيك. انا بالليرز، انا بلاش. بلادك وين؟ ولادك وين؟ في ال chambre. هاي برا، هاي خلينا نتبعوا البحث. وجبت لكم chargeur. شو ممنوع؟ شو ممنوع؟ انا في تونس vacances. خلينا نشوف وينو. bon ما لقوش اصل فهموا توا ما فماش. اهو جا اهو. باهي ما نصورهمش، نصور في روحي. لا نصور في روحي. شو اسمك؟ شو اسمك؟ نور الدين بن سليمان. قص الريحة. لا لا ما انا مش نجم عاد نحكي معاك على راحتي، ما يصيرش. باهي شد هكا انت، ما تقص شيء، ابعد بعيد. لا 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 قص. بس قص حرية، حرية التعبير. ما قال لك حد مش حرية التعبير. ايش يا معلم ايش؟ نحكيو لحظة، تحكي معايا يعني ساعة. احلى شيف، احلى شيف. ما نقدرش نقص، نحب نردها راي عام. تنجمش، ما عندها حتى أخزك علاقة. يا رب. خلاص، ايش عندك فيه؟ ايش عندك شوف فيه؟ معناها اصحاب على فهمت. ذمتي هو لهنا ايش عندك فيه؟ انت تو لهنا على انت ذمتي. ما فهمتنيش يا معلم. شنو ولا ما فهمتنيش ولا انا نصور في روحي، فهم اللي صار صار في ال live، معناها شنو النهايه؟ هي تقص، خليني نجم نحكي، نعطيك شنو اللي تعمل يا اخوي بالضبط. شد هاك برا، قص برا، ابعد بعيد، ما تقص شيء، ابعد بعيد، ابعد بعيد، رد بيك تليفون راهو.